بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وبارك وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله. اللهم نستغفرك ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله. اللهم نستغفرك ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة يا رسول الله. قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم فشفه في. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.